تدفع الثمن. هل الموصل تدفع الثمن؟ يا اخي كافي نسكت، احنا نساء ما كان نطيق نسكت، نكتب ما يفيد، ايش نعمل؟ احنا نساء شنو دورنا؟ لازم ما نسكت الامهات، هذول الاطفال كلهم مراقبتنا، كلهم اولادنا، نسكت كلهم اولادنا، الشيطان اخلص، كافي نسكت. المحافظة كلها لازم تطلع، ما نطلع من المحافظة ده كلهم يغادروها، ليش غادروها يوم داعش؟ مسخت من جاوي داعش ليش طلعوا؟ قاعدين يتونسوا بالشمال، اولاد الخرا والكلب. ليش هم سووا؟ هذول مو اشراف، هذول اولاد مو اشراف، لو اشراف دوروا على مدينتهم. كافي يا اخي، كافي تسكت، انتوا اهل الموصل كافي تسكتون. ما حد يسكت، لازم نبقى الى الاخير. ما حد يسكت والله، ما حد يسكت. المحافظة كلها تستقيل، المحافظة كلها تستقيل.